ماذا على من شم تربة أحمد ألا يشم مدى الزمان غواليا غواليا صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرنا لياليا قومك يا ابويا ما رعوني يابا وخلاف عينك مرمروني ومن البكي عليك منعوني وبر المدينة طلعوني عصرها مصايب شافت الزهرة يا ويلي مصايب ويلي شافت الزهرة بعصرها وما عرفت صبحها من عصرها يا أنا بين الباب والحائط يا ويلي رحم الله الشاعر أنا بين الباب والحائط ويلي عصرها ونبت بسمار بضلوع الزكية ونبت بسمار بضلوع الله يرحم الشاعر عبود غفلة يقلها باب من جذوع وذجيلة وزين يا ويلي ولو هو تعالقياع ترجمها رجيم طبقت على ام الحسن طبق الجفين وقام يعصرها اللعين بحيله. اكو موقف لمولاتي فاطمة الزهراء سلام الله عليها نقله السيد جاسم الطويرجاوي الله يكتب له السلامة إن شاء الله تعالى. يقول أنا يوم من الأيام قرأت مصيبة الزهراء في صحن الإمام الثامن الضامن علي بن موسى الرضا سلام الله عليه. يقول أنا قرأت مجلس لمولاتي فاطمة الزهراء سلام الله عليها. يقول بعد ما انتهيت من المجلس رجعت إلى الدار أخذتني غفوة قليلة جاءني الإمام الثامن الضامن علي بن موسى الرضا في عالم الرؤيا قال لي سيدنا اليوم أنت ما قرأت أبيات نعي على جدتنا الزهراء. قلت له أنا قرأت أنا ما قصرت في مجلس الزهراء باب من أبواب الحوائج الزهراء يرضى الله لرضاها ويغضب لغضبها. يقول الإمام قال لي في عالم الرؤيا قال لي لا سيدنا أكو أبيات أنت ما قرأتهن أنت قرأت نعي ورثية الزهراء سلام الله عليها لكن أكو أبيات هي خالدة أنت ما قرأتهن وهاي الأبيات والله ما قرأت. الإمام يقول له الثامن الضامن يقول له والله هذه الأبيات ما قرأت إلا ونزلت دموع آل محمد سلام الله عليهم أجمعين. يقول أنا قلت له سيدي وأي أبيات؟ قال لي الأبيات اللي الزهراء تخاطب أبوها تقول له آمر على عبده وضربني آمر على عبده وضربني ومن ضربته للقاع ذبني والله من ضربته للقاع ذبني لانكسر قلبه ولا رحمني ولا واحد من الوادي
فزع عليه. ابن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم هو معصوم بالعصمة الكبرى، ولا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى. فبالنتيجة لما يكون النبي معصوم بالعصمة الكبرى ومسدد ومؤيد من قبل السماء، من قبل الله تبارك وتعالى، بالنتيجة يكون أي كلام وأي حديث وأي رواية تخرج من النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكون كلام النبي وكلام آل محمد هو حجة علينا، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم هو حلقة الوصل ما بين الأرض وما بين السماء. فبالنتيجة أي حديث يصدر من النبي هو حجة علينا، ويكون ليس فقط حجة علينا أخواني آبائي، يكون ساري المفعول إلى يوم القيامة. يعني مو اليوم أنه يجي إنسان يتكلم بكلام، يتكلم برواية، يتكلم بحديث، تجد أنه هذا الحديث وهذا الكلام بعد سنة، بعد سنتين، بعد 10 سنوات، بعد قرن، بعد قرنين، تجد هذا الحديث ما إلى أي أساس من الصحة. صح لو مو صح؟ لكن لما الحديث أو الكلام أو الرواية تخرج من النبي صلى الله عليه وآله وسلم أو من آل محمد سلام الله عليهم أجمعين، لا، يكون هذا الكلام إلى أبعاد. مرة يكون البعد أخلاقي، مرة يكون البعد سياسي، مرة يكون البعد اجتماعي، مرة يكون البعد تربوي، وهكذا. لأن آل محمد يضعون الإنسان على الصراط المستقيم، يعني ما جعلوا صغيرة ولا كبيرة في هذه الحياة الدنيا يمارسها الإنسان إلا وتكلموا عنها، إلا وسلطوا الأضواء عليها، يعني من باب وقفوهم أنهم مسؤولون. الله تعالى لا يريد أن يجعل حجة للإنسان يوم القيامة لما يحاسب الإنسان. لذلك بعث إلينا 124 ألف نبي، 313 رسل، والبقية أنبياء. من ثم بعث إلينا 12 معصوم، ابتداء بعلي بن أبي طالب سلام الله عليه، وانتهاء بال12 المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف، أرواحنا لترى بمقدمه الفداء. من ثم بعث إلينا مراجع عظام، يعني هذه الأرض لا تخلو من حجة أخواني آبائي، لا تخلو من حجة، لا يتركها الله تبارك وتعالى هكذا. هذه إطلالة بسيطة وسريعة ومرورا سريعا تهيئة للعقول والنفوس، حتى نعود إلى الحديث الذي نطق به رسول الإنسانية محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، حتى نخرج بحصيلة ونخرج بفائدة. لأن هذه المجالس، مجالس الحسين عليه السلام، هي مدارس. يعني شلون مدارس؟ أنا أقول لك شلون. يعني هذا المجلس، الإنسان إذا يجلس في مجلس الحسين، أنه المجالس عامرة بفضل الله تبارك وتعالى وببركات سيد الشهداء الذي ضحى بالغالي والنفيس. الإنسان لما يجلس في مجالس الحسين أنه يخرج من مجلس الحسين بثمرة، بحديث، بموعظة، بكلمة، بمسألة شرعية، برواية، بحياة معصوم، بالتفاتة أنه لعله ما كان ملتفت إليه، وهكذا كل يوم يجلس الإنسان يأخذ. أنا في سنين ماضية لعله تكلمت بهذا الموضوع في مجالس أخرى، في سنين ماضية مضيت وأسلفت علينا، كنت أحضر في مجلس من مجالس أبي عبد الله الحسين، كان يمنى سيد قاسم الله إن شاء الله يوفقه، كان يسوي مجالس مثل هذه المجالس العامرة، أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم بأحسن القبول. كان يسوي في محرم ويسوي على مدار السنة 12 شهر، يسوي بالخميس، على مدار السنة يسوي كل يوم خميس، لكن في محرم يسوي مجالس. أنا كنت أحضر عنده كل خميس في سنين ماضية، لكن أنا أستفاد من الخطيب، أنه يعني أفرح لما المتلقي يخرج بحصيلة من مجلس أبي عبد الله الحسين، برواية عن الزهراء، برواية عن آل محمد، بموضوع أنه فيه فائدة للإنسان.
أنا كنت أحضر وأفتح تسجيل على أنه الخطيب لما يتكلم أسمع الخطيب إلى أن تنتهي أنه المحاضرة، أخرج ولو أنه بكلمة واحدة بفائدة واحدة. سنين طويلة 7 سنوات 8 سنوات أنا أحضر، إلى أنه هذه المجموعة من المعلومات أصبحت عندنا ملكة بفضل الله تبارك وتعالى. فالإنسان إذا يواظب على مجالس أبي عبد الله الحسين بعد سنوات بعد أشهر تصبح عنده ملكة، يصبح عنده اطلاع جميل على حياة آل محمد سلام الله عليهم أجمعين. فإذن أخواني آبائي، أي إنسان ندخل في صلب الموضوع الحديث الذي تلي على أسماعكم، أي إنسان يخلده القرآن الكريم أو يخلده التاريخ أو يخلده النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، ما اجت هاي عن فراغ. يعني مثلا تجد أناس خلدهم القرآن الكريم، خلدهم القرآن الكريم، تجد أناس ذمهم القرآن الكريم بشكل. فبالنتيجة لما أنه شخصية من الشخصيات يخلدها القرآن الكريم، أنه يسلط الأضواء عليها القرآن الكريم وكذلك النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ما اجت هاي عن فراغ، اجت من تعب وعبادة وارتباط حقيقي مع الله تبارك وتعالى وعناء وجهد وسهر وصلاة ليل وتهجد وصيام إلى آخره، وإخلاص ونية صادقة مع الله تبارك وتعالى. وإلا مو اعتباطا مثلا على سبيل المثال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ماذا يقول؟ يقول سلمان منا أهل البيت. زين، النبي لما يقول سلمان منا أهل البيت، أنا قلت لك في بداية البحث النبي ما يخطئ، حاشا، كلامه دقيق، مو اعتباطا. شلون يقول سلمان منا أهل البيت؟ إذن شنو كانت منزلة سلمان؟ شنو كانت عبادة سلمان؟ شنو كان مسوي سلمان؟ مو اعتباطا أنه النبي يقول سلمان منا أهل البيت، بينما تجد أبو لهب عم النبي تبت يدا أبي لهب وتب، مو شكل. فإنه المقياس مو مقياس أنه هذا أقربائي وهذا طويل وهذا قصير، المدار مدار التقوى، مدار الارتباط الحقيقي مع الله تبارك وتعالى. فالنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول خير نساء العالمين أربع. آسيا بنت مزاحم. هسه ليش النبي قال آسيا بنت مزاحم جعلها من ضمن النساء؟ لأن آسيا بنت مزاحم حسب ما جاء في الأخبار والروايات تعطينا درسا عظيما في عبادتها، في طاعتها، في ارتباطها مع الله تبارك وتعالى. آسيا بنت مزاحم زوجة فرعون كما تعلمون، فرعون اللي طغى وقال أنا ربكم الأعلى، لكن آسيا بنت مزاحم ما طاوعت زوجها، ما خلت إيدها بإيد فرعون. ماذا صنعت؟ يقولون الأخبار والروايات يقولون آسيا بنت مزاحم كانت تعبد الله تبارك وتعالى في بيت الخلاء. يجل الله السامع. كل يوم احنا اليوم بزمن تطور، بزمن انترنت، بزمن حداثة. اذا تريد تروح للجامع ما حد يحاسبك، اذا تريد تصلي ما حد يحاسبك، تريد تروح للحسين ما حد يحاسبك. احنا بزمن حداثة اليوم وبزمن تطور، وما حد يعبد مثل هذه العبادة. كان عليها انه تحتيم مشددين عليها. يعني فرعون إذا يدري بها تعبد الله تبارك وتعالى يضرب عنقها. كانت تعبد في بيت الخلاء وأصبحت مثلا للأجيال، بحيث الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز يذكرها. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابني لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. الله تبارك وتعالى جعلها مثلا لنا وللنسوة، لأنها ارتبطت ارتباط حقيقي مع الباري. خلي في بالك، يعني اللي يرتبط ارتباط مع الله تبارك وتعالى يفوز فوزا عظيما. أتخطر في حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكلم ابن عباس، يقول له يا ابن عباس إذا الله تبارك وتعالى أراد أن ينفعك، إذا الله يريد ينفعك واجتمعت الكرة الأرضية بأجمعها على أن يضروك لن يستطيعوا، وإذا الله تعالى أراد أن يضرك واجتمعت الكرة الأرضية بأجمعها أن ينفعوك لن يستطيعوا. إذن اللي يرتبط مع الله تبارك وتعالى، الله تعالى لا يخيب أمله. هذه المرأة الأولى حتى ندخل في حياة الصديقة الكبرى. أما المرأة الثانية مريم بنت عمران
ويكفينا فخرا الملائكة كانت تحدثها وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. راح يمر علينا إن شاء الله تعالى من خلال البحث. بعد أنه خديجة بنت خويلد، خديجة يكفيها فخرا أنها يقول عنها زين العابدين وسيد الساجدين في خطبته أمام اللعين يزيد: أنا ابن محمد المصطفى، أنا ابن علي المرتضى، أنا ابن خديجة الكبرى، أنا ابن فاطمة الزهراء، أنا ابن خديجة الكبرى. يقول: ويكفينا فخرا أنه ما قام الإسلام إلا بأموال خديجة وسيف علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. أما المرأة الرابعة فهي فاطمة الزهراء سلام الله عليها بنت محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، وهي أفضل النساء وأخيرهن، أفضل من النساء اللي مرن علينا. أكو هنا موضع شاهد. راح تقول لي شيخنا إذن هنا النبي صلى الله عليه وآله يقول خير نساء العالمين 4، ما قال أفضلهن فاطمة. أنا أقول لك الزهراء سلام الله عليها شنو اختلافها على النساء؟ على آسيا وعلى مريم وعلى خديجة أكو اختلاف هسه أبين لك حتى لا نقع في إشكال. مريم وآسيا وخديجة، مثلا آسيا كانت هي سيدة النساء ايش وقت؟ في عالمها فقط، حتى نركز ونخرج بحصيلة. بعالمها فقط كانت هي سيدة النساء آسيا بنت مزاحم. زين، نأتي إلى مريم. مريم بعالمها فقط كانت هي سيدة النساء. ونأتي إلى خديجة في عالمها فقط كانت سيدة النساء. خير نساء العالمين 4، لكن الزهراء سلام الله عليها لا، سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين. هذا الفرق. يعني أضرب لك فرد مثال، هذا القطاع اليوم أنت قاعد بيه، أكو اليوم أنه مسؤول على القطاع، أو هو مثلا سيد القطاع، أو أنه هو المختار مال القطاع. أقرب لك الفكرة. إيش وقت؟ بالسبعينات فقط تقولون حج فلان كان هو المسؤول هنا وكان هو المختار، إذا المثال يوصل لكم. لكن بالثمانينات هو نفسيته؟ لا. بالتسعينات هو نفسيته؟ لا. هكذا آسيا كانت في عالمها فقط. احنا نقول هسه هذا انه القطاع كان مختار بالسبعينات فقط فلان، لكن هسه احنا بال2020 مو هو نفسيته، هو مو نفسيته. هكذا كانت آسيا فقط في عالمها، لكن الزهراء لا، الى يوم القيامة هي سيدة نساء العالمين. هذا الفرق، فرق الزهراء على غير النساء. الزهراء سلام الله عليها بدقائق معدودة نتكلم عنها. الزهراء عظيمة عند الله تبارك وتعالى، يعني في القرآن الكريم عند الله تبارك وتعالى. والزهراء عظيمة عند أبيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. والزهراء عظيمة عند آل محمد الأئمة المعصومين سلام الله عليهم أجمعين. ونأتي إلى عظمتها ونبين عظمة الزهراء عند الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم. كم آية في القرآن الكريم أشارت إلى الصديقة الكبرى فاطمة الزهراء سلام الله عليها. بسم الله الرحمن الرحيم: فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم نساءنا ونساءكم. سامعين الواقعة بإجماع المسلمين، بإجماع كل أنه الفرق يقولون لما نطق بهذا الكلام النبي الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم ما كان مع محمد من الأولاد من الرجال أو من الأولاد سوى الحسن والحسين، ومن الرجال سوى علي بن أبي طالب سلام الله عليه، أنفسنا وأنفسكم. وما كان مع محمد صلى الله عليه وآله وسلم من النساء سوى فاطمة الزهراء سلام الله عليها. إذن هذه إشارة لفاطمة الزهراء ونساءنا ونساءكم. إذن الزهراء هذه في القرآن الكريم. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، سورة كاملة في القرآن الكريم نزلت بحق الصديقة الكبرى فاطمة الزهراء. بسم الله الرحمن الرحيم: إنا أعطيناك الكوثر فصلي لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.